السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم يا حبايبي في قناة بيتي على قد إيدي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد صلاة تحسن بها الأخلاق وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ منها الآفاق، صلاة دائمة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم الطلاق، واسترنا بين يديك يا عزيز يا خلاق. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة يا جماعة أهلا بكم واهلا بكل متابعيني في قناه بيتي على قد ايدي. النهارده ان شاء الله يا حبايبي احنا بناخد جوله كده في اسعار المواشي في سوق الحمول يا جماعه. طبعا محافظه كفر الشيخ. عايزه بس اعرفكم عن اسعار الاضاحي بهيمه الانعام يا جماعه. طبعا لنتقرب الى الله في هذه الايام المباركه بالاضاحي. طبعا قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. صدق الله العظيم. النهارده ان شاء الله يا جماعه انا معاكم في سوق الحمول. هناخد معاكم جوله كده يا جماعه. هنقول بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. تعرف بيك؟ محمد غازي. محمد غازي. طبعا لو حب الناس يتواصلوا معاك ممكن هتجيب لي رقم تليفونك؟ على دماغي. طيب عايزين بس نعرف اسعار الاضاحي هنا، يعني مثلا تقول لي هي ايه؟ اسالك. طيب دي عمرها قد ايه؟ دي عمرها سنتين ونص. عمرها كام؟ سنتين ونص. سنتين ونص. طبعا كسر كام سن؟ كسرة جوز. كسرة جوز. يعني عندها سنتين ونص يا جماعه. معديه السن بتاعها. معديه السن الشرعي يا جماعه. احنا بنقول هنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 4 لا يجزين في الأضاحي. أيه بقى 4 لا يجزين في الأضاحي؟ طبعا يا جماعة اللي هي العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والكثيرة التي لا تنقي. الكثيرة التي لا تنقي اللي هي لا تقدر على الحركة، لا تقدر على المشي، لا تقدر على الرعي. فإحنا بنشوف يا جماعة هنا لازم تكون الأضحية بتاعتنا خالية من العيوب، خالية من الإيه؟ من العيوب. بنقول هي عدت السنتين يا جماعة، يعني تجاوزت السن اللي هو النبي صلى الله عليه وسلم قال، اللي هو قال لنا ايه؟ لا تذبحوا الا مسنة، لا تذبحوا الا ايه؟ مسنة، الا ان يعثر عليكم فاذبحوا جزعة من الضأن. يعني لو احنا ما قدرناش اللي احنا نذبح من بهيمة الانعام من الابل والبقر والجاموس. الابل اللي هو مسنة يا جماعة، مش ان هي معنى كده ان هي كبرت في السن، لا، ان هي يعني في الإبل 5 سنوات ودخلت في السادسة، والبقر اللي هم 2 سنين ودخلت في الثالثة، والجاموس اللي هم 2 سنين ودخلت في الايه؟ في الثالثة. والمعز يا جماعة سنة وتجاوزت الايه؟ السنة. لو احنا بقى تعثر علينا ما قدرناش اللي احنا نذبح ايه بقى يا جماعة؟ جزعة من الضأن. يعني اللي هي ايه الجزعة؟ اللي هي تجاوزت ال6 أشهر، تجاوزت ال6 ايه؟ أشهر. فاحنا بقى كده هناخد جولة كده ونتعرف كده على الايه؟ على الأسعار. تعالى كده بقى نقول كده ديت مثلا عاملة كام؟ دي ب 25. 25. دي ب 4 ونص. ودي بكام؟ لحمة. 25,000. دي ب 25. 25. كسرة جوز؟ كسرة جوز. طيب وديت؟ ب 24 ونص. ب 24 ونص. طب ميزان؟ لو بالميزان قايم؟ ميزان ب 72 ونص. ب 72 ونص يا جماعة. خلاص يعني الناس كده في مصداقية. ب 72 ونص 72 ونص. عند الحاج مين؟ محمد غازي. محمد غازي يا جماعة. يعني اللي هيجي هنا في مدينة الحمول هنتواصل معاه وهناخد بالميزان قايم، ميزان بسكول ب 72 وايه؟ ب 72 ونص. ولو بالواحدة كده ديت عاملة كام؟ دي ب 25. دي عاملة ب 25. بسم الله ما شاء الله يا جماعة. اهي. لحمة. كسرة كام سنة؟ 6 سنين. 5 جديد. كسرة سن 6 سنات يا جماعة. يعني عدت كام سنة؟ لا دي معديه السن بقى لها غير 4 سنين. يعني بقرة كبيرة؟ كبيرة. خلعة مخلوعة. كسرة سنة يعني خلعة سنة؟ دي خلعة، ده هتطلع والتانية هتطلع جنبها على طول. ما شاء الله. ما شاء الله يا جماعة. يعني تجاوزت السن يا جماعة بتاع الايه؟ الأضحية. ما شاء الله. ب 72 ونص. دي عاملة كام؟ دي عاملة كام يا أستاذ؟ ب 24. ب 24. والميزان قلنا ب 72. 72. 72 ونص. 72 ونص يا جماعة عند الحاج محمد غازي. ما شاء الله. دي ب 24 ونص. شايفين يا جماعة بسم الله ما شاء الله اللي احنا بنتأكد يا جماعة من الايه؟ من سلامة الأضحية يا جماعة. ما فيهاش مرض، ما تكونش عوراء، ما تكونش ان هي نايمه على الارض كده.
يبقى تكون ايه سليمه من العيوب، تكون سليمه من الايه من العيوب. طبعا يا جماعه الغني والفقير لازم يتقرب الى الله بهذه الاضحيه. اذا كان الفقير رزقه او راتبه يكفي اهل بيته فيوسع عليهم ويدخل البهجه عليهم ويدخل البهجه على اقاربه. اذا كان راتبه يكفي اهل بيته. والغني يا جماعه لا يتكاسل عن الاضحيه ويقول ايه لا انا هجيب لحم واوزع. لا، الاضحيه يا جماعه الا ان يعثر عليكم فاذبحوا جزعه من الضأن. يعني لو ما فيش خالص انت تذبح ايه، تجيب ايه الجزعه اللي هي الخروف اللي هو تجاوز الستة اشهر. الاسعار هنا جميله اهي، وبنقول ب 72 ونص ما فيش كلام، يعني 72 ونص على ميزان بسكول. وطبعا لازم تكون معديه السن الشرعي لها. زي دي يا جماعه اهي، بسم الله ما شاء الله. بيقول ان هي عامله كام؟ 21,000. كسره كام سن؟ 6 سنات. كسره 6 سنات يا جماعه. يعني كبيره ولا صغيره؟ لا صغيره لسه. صغيره يا جماعه. كسر 6 سنات وعامله 21,000. وبتبيع بالميزان؟ الميزان عندك بكام؟ الميزان يعتبر ب 70 جنيه. ب 70 جنيه. يعني لسه الاستاذ محمد غازي ده قال ب 72 ونص. انت ب 70 جنيه. طب عند الحاج مين؟ محمد غازي. محمد ايه؟ محمد غازي. يعني انت اخوه؟ ايوه. طيب يعني لو حبت الناس تتواصل معاكم على رقم كام؟ الحق عبودي. احنا هنا يا جماعه اهو في سوق بلطيم عند الحاج خالد عبد الحفيظ محمد مرعي. بنقول هنا لو عايزين بقى ابن عمدة الكفر الشرقي. ماشي يا حاج، الله يخليك. بنقول احنا بقى لو انت عايز مثلا تجيبوا العجول اللباني، دي عجول لباني يا حاج صح؟ اللي هناك دول عجول شعاري، يعني لسه صغيرين؟ لا لسه صغيرين، طلعوا من الرضاعه. طلعوا من الرضاعه دولت يا جماعه. بكام الواحد عامل يا حاج؟ كام الواحد؟ الاولانيه هناك ب 85. واحده يعني؟ بقره؟ 7000. بقره؟ العجله ب 7000. العجله بكام؟ العجله دي يا جماعه ب 8000 ونص. 3 على بعض ب 25. 3 على بعض دولت يا جماعه ب 25. اللي عايز يعمل بقى مشروع 3 على بعض ب 25 جنيه. ده يقول لباني يا جماعه. طب دولت كبار شويه يا حاج؟ كبار شويه عنهم؟ دول برضه ده ب 11000 ونص. لسه عندهم كام سنه؟ ده عمرها سنه. لسه ما كسروش؟ لا ما كسروش. الواحده عامله ده ب 11. 14800. دي عامله 11,000 11 ونص. ودي بكام؟ ب 11 ونص. دي ب 11 ونص. ودي بكام؟ دي ب 14500. ودي ب 14500 يا جماعه. يعني دي صغيره عن ديت؟ دي صغيره عن دي يا جماعه. واحده ب 11 ونص، واحده ب 11 ونص، وديت دي ب 14 ونص. ودي ب 14 ونص. ودي ب 14 ونص يا جماعه. يعني ديت صغيره عندي. دي ب 11 ونص ودي ب 14 ونص عند الحاج خالد. طب لو حبت الناس تتواصل معاكي حاجه على دماغي. رقم تليفونك؟ 0100 0100 429 429 06 ايه؟ 06 عند الحاج خالد يا جماعه. لو عايز تعمل مشروع في العجول اللباني الحاج خالد ان شاء الله انا هكتب رقم التليفون في صندوق الوصف. ابو حرب يا جماعه. احنا اهوت يا جماعه في سوق الحمول تبع كفر الشيخ عند الحاج حسام امبابي. طبعا عايزين نشوف دي هولشتاين يا حاج؟ لا شكلها هولشتاين. دي خليط يا جماعه. خلي الكلام واقعي. دي خليط يا جماعه. طيب عامله كام سنه دي؟ عندها كام سنه؟ دي عندها سنتين. عندها سنتين يا جماعه. كسر كام سنه؟ جوز يا جماعه. 200. طب هي عامله كام كده؟ عامله 16000. 16000. طب لو بالميزان؟ لو بالميزان 60 جنيه. 60 جنيه. ليه بقى؟ اشمعنى الناس بيقولوا ب 70 و72 ونص؟ الدخر البقري ده الكلام. النتايه ب 60. ايوه كلام واضح يا جماعه. النتايه ب 60 والعجول ب 72 وب 70. 72 ونص وب 70. يعني هي كسر سنتين؟ وتجاوزت يعني سن الاضحيه يا جماعه. تجاوزت سن الاضحيه. طبعا احنا بنقول طب ما فيهاش عيوب اهيت وما فيهاش عيوب يا جماعه، خاليه من العيوب طبعا، لان النبي صلى الله عليه وسلم قال
4 لا يجزين في الأضاحي، 4 لا يجزين في الأضاحي، يعني لا يجوز فيهم الأضاحي، اللي هي إيه؟ المرضاء البين مرضها، والعوراء البين عورها، والعرجاء البين ضلعها، والكثيرة التي لا تنقي، يعني الكثيرة التي لا تنقي اللي هي لا تقدر على الحركة ولا على المشي ولا على القيام. طبعا احنا لازم نتبين يا جماعة في شروط الأضحية وسن الايه، سن الأضحية لازم احنا نشوف سن الأضحية، وبناخد السن ده طبعا من المصداقية بتاعت الايه، التاجر نفسه، من المصداقية بتاعت الايه، التاجر نفسه، لأن هو عارف هو شاريها امتى، لو كان مربيها برده هي عارف هي اتولدت امتى. طبعا بنقول لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تذبحوا إلا مسنة، إلا أن يعثر عليكم فاذبحوا جزعة من ايه، من الضأن. المسنة في الإبل احنا قلنا اللي تجاوزت الخمس ايه سنوات، والبقر والجاموس اللي هي تجاوزت السنتين ودخلت في الثالثة، والماعز اللي هي سنة ودخلت الثانية. ولو احنا ده اتعثر علينا يعني فاذبحوا جزعة من الضأن اللي هي تجاوزت الجزعة اللي هي تجاوزت ال6 شهور يا جماعة. فاحنا لازم نتبين من شروط الأضحية وعيوب الأضحية والسن، لازم ناخد بالنا يا جماعة، وسن الأضحية. فاحنا بناخد الحاجات دي يا جماعه من المصداقيه بتاعت الايه، التاجر، وبرده من اللي بتبقى اللي هي يعني ايه الشروط، وبتبقى باين على الايه، على الاضحيه نفسها اذا كانت سليمه اذا كانت مريضه يا جماعه. وربنا يبارك لك يا حاج ويرزقك من حيث لا تدري ولا تحتسب يا رب. طب لو حبت الناس تتواصل معاك على رقم تليفون. تمام مظبوط. ماشي، نقول رقم تليفونك يا حاج. 010 010 6 6 867 867 30 30 86. 86. ربنا يرزقك يا حاج ويبارك لك يا على رب دماغنا. يا رب. احنا قلنا عامله كام؟ 16000. 16000 يا جماعه، وبالكيلو ب 60 جنيه. تمام مظبوط. ربنا يبارك لك يا حاج. يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هنا يا جماعه عند الحاج محمد عبد الحميد في سوق الحمول تبع كفر الشيخ. بسم الله ما شاء الله. انا عايزه بس اصور لكم الايه، البقره دي جميله اهي، بسم الله ما شاء الله. طبعا دي يا جماعه مش للاضحيه، ديت للايه، للانيه يا جماعه. هي نوعها ايه يا حاج؟ براوي. نوعها براوي. بسم الله ما شاء الله. هي والده كم مره؟ مرتين ودي التاني. مرتين وده التالت يا جماعه ما شاء الله. بتبيعها هي وبنتها كده مع بعض؟ هي وبنتها عامله كام؟ 26000 ونص. 26000 ونص الاثنين على بعض؟ وعايزين 1000 حلال. ايه؟ وعايزين 1000 حلال كمان؟ ربنا يبارك لك يا حاج. يا رب. ما شاء الله، ربنا يرزقك يا رب من حيث لا تدري ولا تحتسب. اللهم امين. ما شاء الله. انا قلت ديت يا جماعه هولشتاين، لقيتها ايه؟ براون. لقيتها براون ما شاء الله. يعني اللي احنا السلالات دي وصلت عندنا في الحمول يا جماعه، اول مره نشوف ان السلالات دي وصلت هنا ما شاء الله يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. عايزه اوريكم كده اهو الاربع حلبات اهم. الحلبات اهي يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. الضرب بتاعها يا جماعه بسم الله ما شاء الله. الفتحه بتاعتها ما شاء الله يا جماعه. ربنا يبارك لك يا حاج. تحلب كام كيلو لبن؟ تحلب 14 كيلو لبن. ما شاء الله. 14 على فترات اليوم كلها؟ 14 كيلو 7 الصبح و7 المغرب. ما شاء الله يا جماعه. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا حاج. دي بقره براون يا جماعه عند الحاج مين؟ الحاج محمد عبد الحميد. الحاج محمد عبد الحميد. وقلت لي سعرها كام؟ 26000 ونص هي وبنتها. ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا حاج ويرزقك من حيث لا تدري ولا تحتسب. لو حبت الناس تتواصل معاك على تليفون اكتبي الرقم 010 18 18 23 42 2 3. ما شاء الله يا جماعه. ربنا يرزقك يا حاج كده من حيث لا تدري ولا تحتسب يا رب. قول يا رب يا رب. اللهم امين يا رب. احنا هنا اهوت يا جماعه في سوق بلطيم، في سوق الحمول تبع محافظه كفر الشيخ يا جماعه. طبعا انتوا لازم تقدروا المسافه وتقدروا السفر وتقدروا المشوار اللي انا فيه ده يا جماعه، وما تنسوناش بالدعاء وما تنسوناش بالاشتراك في القناه. وعايزه بس اوريكم البقره دي نوعها ايه يا حاج؟ انجليزي. نوعها انجليزي يا جماعه. انا بصور لكمش الا الحاجه الحلوه كده اللي بتلفت نظري. بسم الله ما شاء الله. انا مبسوطه قوي اللي السلالات دي وصلت هنا في الحمول يا جماعه، ووصلت فين في مصر يعني عامه، خاصه الحمول بقى، ويا رب توصل بلطيم ان شاء الله. ما شاء الله. البقره دي انجليزي يا حاج؟ انجليزي. تحلب لها كام كيلو لبن؟ ديت عشر 7. ما شاء الله. شايفين يا جماعه الحلبات اهيت الاربعه موجودين. بسم الله ما شاء الله يا جماعه. ما شاء الله يا جماعه. ما شاء الله. وعشر في 8 شهور. 7 شهور وماشيه في الثامن. ما شاء الله ما شاء الله. عامله كام؟ دي 25600. 25600 ما شاء الله. ما شاء الله يا جماعه. ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا حاج.
ربنا يبارك لك. البقره دي يا جماعه نوعها انجليزي عند الحاج محمد عبد الحميد. وطبعا انا قلت التليفون يا جماعه اللي عايز يتواصل معاه، وربنا يرزقنا جميعا يا رب. مبسوطه قوي ان السلالات دي وصلت الحمول، ووصلت وان شاء الله عقبال ما توصل بلطيم يا رب. ما شاء الله ما شاء الله. يعني لما هي تحلب بقى ان شاء الله وربنا يعني يكرمها كده وتولد، تحلب لها كام كيلو لبن؟ اقل حاجه 10 ايه 10 و10 10 و10 10 الصبح و10 اخر اليوم. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يبارك لكم يا حاج، ربنا يبارك لكم ويرزقكم من حيث لا تدروا ولا تحتسبوا يا رب. عايز تصور الجاموسه تعالى صورها. اهوت يا جماعه بسم الله ما شاء الله عند الحاج محمد عبد الحميد برضه بسم الله ما شاء الله. الجاموسه ديت حامل 10 ما شاء الله. 10 يا جماعه. كام في الكام؟ 5 وماشيه في السادس يا جماعه. 5 وماشيه في السادس. ما شاء الله ما شاء الله. اللي عايز بقى يا جماعه للانيه ما شاء الله اهي بسم الله ما شاء الله. عامله كام؟ والحلبات اهي موجوده يا جماعه. شوف الحلبات اهي ما شاء الله. عايزه بس اوريها لكم ما شاء الله اهي يا جماعه. الحلبات موجوده اهي بسم الله ما شاء الله. عامله كام يا حاج؟ 26 وايه؟ 26 بس يا جماعه. 26 بس ما شاء الله. طبعا انا حاطه لكم رقم التليفون عند الحاج محمد عبد الحميد للتواصل يا جماعه. ربنا يرزقك يا حاج من حيث لا تدري ولا تحتسب. قول يا رب يا رب. احنا كده يا جماعه اهو في سوق الحمول تبع كفر الشيخ يا جماعه بسم الله ما شاء الله. عايزه اصور لكم عند الحاج محمد ابراهيم عبده بسم الله ما شاء الله. الجاموسه دي للانيه يا حاج؟ ضربناها. الجاموسه للانيه؟ ايوه انيه. الجاموسه يا جماعه للانيه يا جماعه. يعني هي حامل؟ لا لبن بس. خلاف. ما شاء الله يا جماعه ما شاء الله. عامله كام يا حاج؟ 24000. ب 24 يا جماعه بسم الله ما شاء الله. الحلبات موجوده اهي. صورها لي كده يا حاج معلش. ايوه بسم الله الرحمن الرحيم. تعالي هنا تعالي وعاد بالرياح. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا رسول الله. ما شاء الله ما شاء الله يا جماعه ما شاء الله. ماشي يا حاج خلاص بقى عشان تجيب ودي مني ليهم اهي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اهو ربنا يبارك لك يا حاج يا رب. ربنا يبارك يا رب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا جماعه. عامله 26000 24000 24 يا جماعه. كانت والده 40 خلاف واقف على 24000 ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يرزقك يا حاج من حيث لا تدري ولا تحتسب. لو حبت الناس تتواصل معاك تتواصل يا الله على رقم كام؟ 010 010 15 75 75 63 63 71 ما شاء الله يا جماعه. اللي عايز يعمل مشروع الزعفران دي ايه؟ ده الزعفران ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يبارك يا حاج ربنا يبارك ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا حاج ربنا يبارك لك ويرزقك يا رب من حيث لا تدري ولا تحتسب. ما شاء الله. في خليه يا جماعه من العيوب والله ما شاء الله. ربنا يبارك الله. اللهم صل على النبي اللهم صل على النبي اللهم صل على النبي. اللي عايز يعمل مشروع يا جماعه ربنا يكرمه. 4 لبن ربنا يكرمه يا رب. ربنا يكرمك يا حاج ويرزقك من حيث لا تدري ولا تحتسب. احنا هنا اهوت يا جماعه برضو في سوق الحمول عند الحاج مين يا حاج؟ عبد الحميد ابو حافظ. عبد الحميد ابو حافظ يا جماعه. دول يا حاج انت بايعهم ولا شاريهم؟ دول ان شاء الله رايحين مزرعه ما شاء الله. شاريهم يعني؟ في طريق العمريه. ما شاء الله ما شاء الله. دولت اضاحي؟ لا دي عجول تربيه ان شاء الله. يعني لباني؟ لا مش لباني. ده الشعار كبير عن اللباني. يعني خلاص اتفطموا من اللبن يعني؟ من زمان. ده ما شاء الله. في سنه. يعني يعملوا كام اللي هو الشعاري ده يا حاج؟ الشعاري ده يعني 13 و12 13000 13 12 وفي ب 15000. يعني دي عجول ولا دي عجول تربيه عجول للتربيه يا جماعه. يا عبد الله 12 13 15 اسعار متفاوته يا جماعه. عند الحاج مين؟ عبد الحميد رشدي. عبد الحميد حافظ يا جماعه. طب لو حد حب يتواصل معاك يا حاج ويشتري منك؟ خد الرقم عند حضرتك. ايوه يعني يجي يتواصل معاك؟ هتبيع له؟ ان شاء الله. ما شاء الله. اي كميه وان شاء الله. طب انت عندك للاضاحي؟ وعندنا اضاحي. لو اضاحي جاموس بتبيع بالكيلو بكام؟ عندي اضاحي جمست كرة اوزان 600 5.5 ما شاء الله. عامل الكيلو عامل كام يا حاج؟ 65 جنيه على ميزان بسكول. ده ما شاء الله. طب لو هو بالواحد كده كويس ما شاء الله. لو بالواحد كده تبيع؟ ما هو بالعجل عادي. بالعجل او بالميزان؟ العجل عادي لو بيع وشراء عادي
بس الافضل والاصلح للي هيشتري وليه الميزان. الميزان يا جماعه. الميزان يا جماعه 65 قايم على 65 الجاموس قايم على ميزان بسكوت. طب يعني نقول رقمك يا حاج لو حبت الناس تتواصل معاك. 0100 0100 96 96 93 93 401. 401. عنده يا جماعه عجول الاضاحي وعنده كل حاجه بالميزان قايم بالوحده. الرقم اهوت يا جماعه، واللي حب يتواصل معاه الرقم موجود. وربنا يرزقك يا حاج ويكرمك يا رب ويرزقنا جميعا يا رب. شكرا، الف شكر. احنا دلوقتي اهوت يا جماعه عند الحاج حماد عبد الواحد في سوق الحمول، طبعا تبع محافظه كفر الشيخ. عايزين نشوف كده انت يا حاج البقره دي كسر كام سنه؟ كسرة جوز. كسرة جوز؟ عندها كام سنه؟ سنتين. عدت السنتين؟ عدت السنتين يا جماعه. يعني ده السن، احنا طبعا بناخد المصداقيه ديت من التاجر نفسه ان هي عدت الايه؟ عدت السنتين. وكسره ايه؟ كسره سنتين. يعني ايه كسره سنتين يا حاج؟ لو مثلا الناس المشاهدين عايزه تعرف يعني ايه كسره سنه؟ وقعت سنتين. طب ممكن تعرف توريها لنا نشوفها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا يا جماعه البقره لما تبقى عافيه شويه صعب ان احنا ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاكل يا جماعه مش عارفين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. يعني كسر كام سنه؟ ما همش يعني هم اصلا عراض، يعني كانوا صغيرين وبيبقوا عراض طلعوا مكانهم. ايوه ما شاء الله. كسرهم يا جماعه وطلعوا ايه مكانهم. طبعا يا جماعه ده السن بناخده من التاجر نفسه ان هي عدت الايه؟ عدت السنتين. تبيعها بكام دي يا حاج؟ 16000. 16000. وبالميزان 65. 65. ليه بقى 65 بقره؟ على رجليها يعني على رجليها قايم كده ب 65. بس في العجول بتبقى 70 72. يعني البقره بتختلف عن العجل يا جماعه. النتايه بتختلف عن الذكر. النتايه بتختلف عن الايه؟ عن الذكر يا جماعه. ديت بتقول ب 65 يا جماعه على ميزان بسكوت. والسعر 16000. طبعا يا جماعه والسعر 16000. يعني احنا ممكن نشترك، ممكن نضحي احنا 2 3، المهم اللي احنا ايه نضحي يا جماعه. طبعا ما تقرب عبد بشيء في يوم الاضحى خير من إراقة الايه يا جماعه الدماء، خير من إراقة الدم. خير، لان النبي صلى الله عليه وسلم قال ما تقرب عبد بشيء خير في يوم الاضحى بشيء خير من إراقة دم. لقد ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه بكبشين أملحين أقرنين وذبح بيده الشريفة وسمى وكبر. فهنيئا لمن أحيا سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وطوبى لمن أحيا سنة النبي صلى الله عليه وسلم يا جماعة. يبقى احنا كده ما نتكاسلش. البقرة سعرها حلو ب 65 ميزان ب 16 سعر يا جماعة. طبعا الغني بقى اللي معاه فلوس ما يقولش بقى انا هجيب لحمه واوزع. طالما انت في استطاعتك ان انت تفعل او تقتدي بسنه النبي صلى الله عليه وسلم، فعليك ان تذهب الى الايه؟ الى السوق يا جماعه وتشتري الاضحيه وتسعد اهل بيتك واقاربك وتدخل عليهم البهجه والايه؟ والسرور، لاقتداء بسنه النبي صلى الله عليه وسلم واحياء لسنه سيدنا ابراهيم عليه السلام. وطبعا كل عمل خير يا جماعه احنا بنتقرب فيه الى الله، فاحنا في عباده. طبعا الاضحيه دي يا جماعه عشان نشكر الله سبحانه وتعالى على نعمه الحياه الذي ابقانا هذه الايام المباركه لنتقرب الى الله سبحانه وتعالى، واحياء سنه سيدنا ابراهيم والفداء الذي حدث لابنه اسماعيل عليهما السلام. وهذه عباده وهذه صورة من صور الشكر لرب العالمين يا جماعة. فإحنا نقتدي بهذه السنة المباركة يا جماعة، وكل سنة وانتم طيبين. بسم الله الرحمن الرحيم يا جماعة. احنا في مدينة الحمول يا جماعة تبع محافظة كفر الشيخ عند الحاج حمدي شوقي. بسم الله ما شاء الله. هيصور لكم الايه العجل الجاموس دهوت يا جماعة ما شاء الله للأضحية يا جماعة اهو. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. يعني عايزه بس اقول لكم بس ما شاء الله اهو ما شاء الله. فتحه جميله الحموات يا جماعه اهي. بسم الله ما شاء الله جميل. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا رسول الله. صلوا عليه يا جماعه، صلوا عليه عليه الصلاه والسلام. عامل كام ده يا حاج؟ 24000. 24000 يا جماعه. لو بالميزان بس 65 جنيه. 65 جنيه. 65 يعني الجاموس اقل من البقر. اه ما شاء الله. 65 جنيه.
شايفين يا جماعه اهو ما شاء الله. يعني بصوا يا جماعه، اهم حاجه اللي احنا نشوف ان هو خالي من الايه، خالي من العيوب ما شاء الله اهو. بسم الله ما شاء الله. فيه وفره في الايه، في اللحم، وجوده في اللحم ان شاء الله يا جماعه اهو. بنقول يبقى احنا كده يا جماعه الغني ما يتكاسلش بقى ويقول انا هجيب لحمه واوزع على الايه، على الفقراء. طبعا بنقول لقول النبي صلى الله عليه وسلم: وان الدم لا ينزل من الله بمكان قبل ان يقع على الايه، على الارض فطيبوا بها نفسه. يعني هنيئا لمن احيا سنه النبي صلى الله عليه وسلم، طوبى لمن احيا سنه النبي صلى الله عليه وسلم. احنا يا جماعه نتقرب الى الله في هذه الايام المباركه بهذه الاضحيه وهذا الهدي المبارك. يعني بنقول لازم يكون خالي من العيوب، لان الله طيب، ان الله طيب لا يقبل الا طيبه، لا يقبل الا ايه، طيبه. فلازم يكون خالي يا جماعه من الايه، من العيوب. انا وريتكم اهو ما شاء الله. ما شاء الله العجل يعني اللهم صل على النبي، ما فيش اي حاجه، وماشي واقف اهوت وما فيش اي حاجه، بسم الله ما شاء الله. يبقى احنا كده يا جماعه لازم نقتدي بسنه النبي صلى الله عليه وسلم، ونحيي ذكرى احياء لسنه سيدنا ابراهيم والفداء الذي حدث لابنه اسماعيل عليهما السلام. ونشكر الله على نعمه الحياه الى ان ابقانا هذه المده او هذه الايام المباركه لنتقرب الى الله بالهدي، لنتقرب الى الله بالهدي المبارك يا جماعه. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. زي ما انا قلت لكم السعر والميزان ب65. وطبعا لو حد حب يتواصل معانا يا حاج على رقم تليفون 010 60 760 790 كام؟ 855. عند الحاج مين؟ عند الحاج احمد مين؟ احمد الطنطاوي يا جماعه. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا حاج ويرزقك من حيث لا تدري ولا تحتسب. قول يا رب يا رب. احنا اهوت يا جماعه بسم الله ما شاء الله في سوق الحمول تبع محافظه كفر الشيخ عند الحاج رضا عبد الغني. طبعا احنا ده انا خلصت معاكم يا جماعه المواشي من الابقار والجاموس اللي بنقول. طبعا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذبحوا الا مسنه، لا تذبحوا الا مسنه، الا ان يعثر عليكم فاذبحوا جزعه من الضأن. يعني لو ما فيش خالص، لو تعثر عليك اللي انت تذبح المسنه اللي هي من بهيمه الانعام من الابل والبقر والايه والجاموس والماعز، فاذبحوا جزعه من الايه، من الضأن يا جماعه، اللي هي الجزعه اللي هي تجاوزت ال6 أشهر. يعني هتبقى من الايه، من الخرفان دي يا جماعه 6 أشهر، تجاوزت ال6 أشهر. طبعا يا حاج النوع دي ايه؟ النوع الموجود ده ايه عندك؟ لبنيه ما كسرتش ولا سنه رحماني. رحماني ما كسرتش ولا سنه؟ طب هي عدت عندها قد ايه؟ عمر سنه وما كسرتش ولا سنه. واحنا يا جماعه بناخد من 6 شهور، تجاوزت ال6 شهور لاعلى يعني فصاعده، 6 شهور فايه فصاعده. طيب سعرها كام يا حاج؟ 33 3300 3300 يا جماعه، 3300. عندها ايه؟ عندها سنه ما شاء الله. طب النوع ده يا حاج، النوع ده مختلف. ده خروف وسيمي ما كسرش وسيمي؟ سن لبن. سن لبني؟ سن لبن ما كسرش يا جماعه، ما كسرش سن، ما كسرش يا جماعه. عامل كام ده يا حاج؟ اتفضل يا حاج سيد. عامل كام؟ ده عامل 4000. 4000. واللي جنبه برضو زيه؟ زيه 4000 يا جماعه. ده عامل 4300. ده رحماني؟ رحماني ما كسرش ولا سنه ما لبن. كسرش ولا سنه. وعنده سنه؟ عنده قد ايه؟ ما كسرش يا جماعه اهو. عنده قد ايه؟ ده عمر سنه ونص. عمر سنه ونص يا جماعه. كام سعر؟ سعر 4300. 4300 يا جماعه، 4300. ودي لبنيه لحمه ما شاء الله ما شاء الله فك 4 سنات. ما شاء الله. كسره؟ كسر 4. كسر 4 يا جماعه. يعني كسر 4 يعني ده عمر سنتين المهم ان ونص. هم بيبقوا كلهم صغيرين، لما يبقوا عريضه تبقى هي كسرت كسرت كده، سنتين. يبقى هي كسرت ايه؟ سنتين. لو 4 كبار يبقى كسرت 4، لو 2 كبار يبقى كسرت 2. علشان بس الناس اللي بتسال يا جماعه يعني ايه كسرت كام سنه، كسرت ايه؟ بيبقى السنين كلها صغيره، لما تلاقيها عريضه تبقى كسرت سنتين او كسرت 4 ايه. بسم الله ما شاء الله. كسر سنتين 2. كسر سنتين يا جماعه. عامله كام دي يا حاج؟ السعر 3800. دي رحماني؟
عبد الرحمن السعر 3800. 3800. ما شاء الله يا جماعه. بنقول اهو الا ان يعثر عليكم فاذبحوا جزعه من الايه؟ من الضأن. ده خروف حمية ب 2700. ما شاء الله ما شاء الله. يعني اللي بصوا بقى ما تستخسرش حاجه، لو رزقك او الراتب بتاعك يكفي اهل بيتك تقدر تذبح اي جزعه من ديت، فانت ما تستخسرش حاجه يا جماعه. طوبى لمن احيا سنه النبي صلى الله عليه وسلم، وان النبي صلى الله عليه وسلم نفسه قد ضحى بكبشين املحين اقرنين وذبح بيده الشريفه وسمى وكبر، فهنيئا لمن احيا سنه النبي صلى الله عليه وسلم. طوبى لمن احيا سنه النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام. دي عامله كام يا حاج؟ ده عامله 2800. 2800. عندها قد ايه؟ ده عمر سنه ونص. سنه ونص يا جماعه. 2800. 2800. شوفوا يا جماعه، يعني اللي بصوا يعني اقل حاجه خالص اهي جزعه من الايه؟ من الضأن تقدر تضحي بيها. ممكن اتنين يشتركوا في واحده عادي يا جماعه، ممكن اتنين يشتركوا في واحده عادي طالما الراتب بتاعك مكفي اهل بيتك. يعني بنقول يا جماعه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وان الدم لا يقع من الله بمكان قبل ان يقع من الارض فطيبوا بها نفسا. طيبوا بها نفسا يعني انت ما تستخسرش حاجه في اراقه الدماء يوم الاضحى يا جماعه. ما تقرب عبد بشيء في يوم الاضحى خير من اراقه الدماء. ما تستخسرش حاجه ايها الغني ايها الفقير وتقول بقى لا انا مش هضحي، انا هجيب لحمه واوزع على الفقراء. انت تقدر تضحي بجزعه من الايه؟ من الضأن علشان نحيي سنه النبي صلى الله عليه وسلم. هذه السنه الغائبه عن المسلمين لنتذكر فيها سنه سيدنا ابراهيم وما حدث والفداء الذي حدث لابنه اسماعيل عليهما السلام. يا جماعه هنيئا لمن احيا سنه النبي صلى الله عليه وسلم، فطيبوا بها نفسا. طوبى لمن احيا سنه النبي صلى الله عليه وسلم. نقول دي بقى كده يا حاج، دي عامله قد ايه؟ لبنيه عمر سنه وشهرين. لبنيه عمر سنه وشهرين عامله كام؟ 2100. 2100 يا جماعه. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا حاج ويرزقك من حيث لا تدري ولا تحتسب. لو الناس حابه تتواصل معاك على رقم كام؟ 010 90 91 66 17 يا جماعه. الاسعار جميله هنا في الحموله اهيت وفي متناول الجميع. ما شاء الله. دي حاجات الى لحم. دي رحماني. دي رحماني. رحمن السن قفله جديد. قفله جديده اهوت يا جماعه. السعر 4000. 4000 يا جماعه. 4000 جنيه. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا حاج ويرزقك يا رب. طب دي نوع مختلف. دي بلدي. لا بلدي لحم. ما شاء الله. 3.5 يا جماعه. الاسعار اهيت يا جماعه في متناول الجميع. نشترك بقى 1 2 3 وربنا يكرمك يا حاج ويرزقك يا رب من حيث لا تدري ولا تحتسب. قول يا رب. امين يا رب. يا رب. ببلاش. نصور يا جماعه عند الحاج مصطفى ابو العسوي اهو ما شاء الله. هو كده لسه هينزل ان شاء الله من الايه؟ ايوه احنا وانت يا عم رايحين مكان تاني بالعربيه يا جماعه اهو. الله حنا يا حاج الجديان دي عامله كام سنه؟ عندها قد ايه؟ في اللي عنده 3 سنين واللي عنده سنتين واللي عنده سنه. طب اللي عنده يعني ده ده عامل كام؟ عامل 2000 جنيه ببلاش. وفي 25 كيلو لحم. 2000 جنيه عدى السنه؟ كاس الجوز. ما شاء الله. كاس الجوز؟ طب لو حد حب يتواصل معاك يا حاج على رقم كام؟ لو حد يتواصل معاك على التليفون 010 9 27 5 8 002 ان شاء الله يا جماعه. يعني الاسعار بتبدا من كام يا حاج؟ مش كله اللحم. يعني في حاجه سعريه في من عنده من اول 500. من 500 للانيه يعني. الانيه والضحيه يا جماعه اهو ما شاء الله. اللي عايز يتواصل على رقم التليفون وربنا يرزقك يا حاج ويرزقنا جميعا يا رب. اهو يا جماعه ما رضيتش امشي الا لما اصور لكم بقى اسعار الجديان بتاع الاضحيه يا جماعه. احنا في سوق الحموله اهو ما شاء الله ما شاء الله. عاملين كام الاثنين دول يا حاج؟ دول الواحد ب 3000 ونص. الواحد ب 3000 ونص يا جماعه ما شاء الله. عدوا كام سنه؟ ابن سنه ونص. سنه ونص يا جماعه. واحد ب 3.5. 3.5 يا جماعه. بس تحس ده كبير الاولاني كبير ده عن الثاني؟ مني بس ده خشن شويه عندي. ما شاء الله. طب لو بالكيلو ممكن تبيعوا بالكيلو؟ يتباعوا بالكيلو. بالكيلو كام؟ في وقع قايم كده ب 85. قايم يا جماعه ب 85. كيلو قايم ب 85 ولو بالواحد ب 3.5 اهو ما شاء الله ما شاء الله يا جماعه. ربنا يبارك لك يا حاج. طب ده نوعه ايه؟ بلدي ولا رحماني؟ رحماني؟ بكام؟ ما تعرفش سعره يا حاج؟ هو صاحبه فين؟ هو 5000. ايه؟
5000 يا جماعه. ما شاء الله يا جماعه، ما شاء الله، ما شاء الله. ربنا يبارك لك يا حاج ويرزقك يا رب. طب لو الناس حبت تتواصل معاك يا حاج، تواصل على رقم كام؟ رقمك انت كام؟ رقمك انت كام؟ 0100 22 94 840. عند الحاج مين؟ الحاج يوسف ابو جاد. يوسف ابو ايه؟ ابو جاد يا جماعه. ما شاء الله، ربنا يكرمك يا حاج. دلوقتي يا جماعه الاضاحي اهي 3.5. ما شاء الله يا جماعه، ما شاء الله. ربنا يرزقك يا حاج يا رب.